Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors aujourd'hui on va parler كما شفتوا في le titre على كيفاش ديت 17 في الباك في المات اللي طلب هذا الفيديو موجه لكامل التلاميذ المقبلين على البكالوريا. الوغ اللي مهتم واللي حاب يدي 17 18 حتى ل 19 في المات وحاب ينجح ولا موين تاعو في الباك تكون طالعه بزاف، يتبع معايا لا فيديو هذه حتى التالي باسكو راني حنقدم فيها نصائح جد مهمه في ماده الرياضيات، لانه ماده الرياضيات هي لا باز بريسك تاع كامل لا موين اللي يدي مليح في الرياضيات، يعني راح يضمن معدل بزاف طالع. صح، واش هي الامور اللي درتها حتى تحصلت على النقطه 17 في الرياضيات وعلى المعدل 16 89 في الباك في الشعبه تاعي اللي هي شعبه تقني رياضي. اول حاجه كنت نديرها في الرياضيات دروك في البدايه تاع العام تكونوا تقراو البروغرام عادي. صح، كي تكمل نفترضوا اليوم راكم درتوا مع درس معين اللي هو الداله الاسيه مثلا، مانيش عاقله البروغرام شي هو، بصح نفترضوا الداله الاسيه، يعني نفترضوا هاد الداله الاسيه درتوها اليوم، قراكم البروف 2 اور، رجعت لداركم. انا واش كنت ندير؟ كنت كي نرجع عشيه كامل نشرب قهوه نصلي العصر تاعي نورمال، ومن بعد عندي نخصص دائما في كل يوم عندي 2 سوايع خصيصا للمات دائما. واش ندير فيهم في هذوك 2 سوايع؟ هذوك 2 سوايع ما نعاودش نقرا الدرس باسكو ديجا الدرس رانا حضرناه عند الاستاذ وشرح لنا وفهمنا وكل شيء. شنو ندير؟ نحكم مثلا نروح للكتاب تاع الوزاره تاعنا تاع المات ونروح لعنوان الداله الاسيه، نفترضوا الداله الاسيه صح، نحل كامل التمارين المتعلقه بهذاك الدرس كل يوم كيما هاك. كل درس نديروه كي نرجع نخصص 2 سوايع لازم نكمل هذوك 2 سوايع. صح، كي نحل كامل هذوك التمارين نفترضوا التمرين الاول ما عرفتش نحلو، صح نحاول نحلو، ما عرفتش مثلا نشوف للحل نورمال عادي ونكتب في ورقه ولا في كراس التمارين اللي صبت فيهم بروبليم واللي ما عرفتش نحلهم واللي ممكن شفت الحل شغل جاتني صعيبه وما عرفت لهاش، ولا الحاجه اللي ما عرفت لهاش نكتبها كاع في ورقه ولا في كراس، باش الغدوه من ذاك كي نروح ويعدنا يكون عندنا درس مع البروف تاعنا نقول له بلي استاذ فوالا راني صبت بروبليم في هذا الدرس. في الحق الاستاذ تاعنا الله يحفظه ويذكره على خير كان اول حاجه يعني كي يدخل يقرينا يقول لنا يا دراك ما درتو تمارين حليتو تمارين صبتو فيهم بروبليم، كاش مشاكل صبتوهم في التمارين قولوا لي يعني نساعدكم فيهم. فكان بزاف معاوننا، فكنت نسقسيه وكي نسقسيه على داك التمرين يكتبوا لنا يكتب لنا الحل في السبوره، ويعني كامل القسم تستفاد من هذاك المشكل اللي صبتو، فيعني حاجه مليحه. فاول نقطه كنت نديرها انه كنت نحل كامل التمارين تاع الكتاب المتعلقه بكل درس، دايره كراس سبيسيال نحل فيه توت لي زيكزيرسيس. فهذه اول نقطه كنت نديرها. والحاجه اللي حاوس نقول لكم عليها هي انه كي تجي تحل في تمرين وما تعرفش تحلو عادي، يعني حاجه نورمال، ماهيش حاجه باغ اكزومبل لا كيفاه انا دوك ما نعرفش نحل التمرين وباينه بلي مش راح ندي في الباك لا نور عادي جدا. ما تعرفش تحل التمرين الاول نورمال شوف الحل، تمرين الزواج ما عرفتش تحلو ثاني نورمال يعني عاود شوف الحل نورمال، يعني ما كاش حاجه ماشي معناها انك ما تعرفش تحل تمرين معناها هذه حاجه يعني معناها انك فاشل ومعناها ماكش رايح تنجح ومعناها لا نورمال كامل. انا واحده من الناس كي كنت تقني رياضي وبدات تقني رياضي راهم عارفين هذا الشيء، كنا نقرا واحد الوحده اسمها الجبر هذيك كنت ملاقيه بزاف صعوبه معاهم، وفي البدايه يعني كنت فريمون ملاقيه بزاف صعوبه معاها وكنت نحل بزاف تمارين، وفي البدايه ما كنتش كاع نعرف نحل تمارين، كل تمرين نحلو نغلط فيه كل خطره، حتى يعني من كثر ما يعني حليت بزاف تمارين حتى وصلت الحمد لله وليت كي نشوف تمرين نحلو على الطاير يعني غير نشوفو نعرف الحل تاعو، باسكو عليه بالممارسه. هذه هي الرياضيات باش تدي اون نوت مليحه فيها لازم تحل بزاف تمارين. هذه هي الدرس، ماشي تقول نقعد غير نقرا في الدروس وسي غير الدرس مليح، كي تبدا تقرا الدرس تاعك لخص كامل واش فهمت، حط القوانين هذوك المهمه يعني في ذاك الملخص تاعك، حط كامل الحوايج المهمين واللي هذوك هما الصوالح اللي تستعملهم في كل شيء. بصح ماشي تقعد حاصل غير مع الدرس وتقرا في الدرس كل يوم، لانه الدرس ما يدي ما يجيب. الدرس هو مجرد قوانين يوري لك القوانين، يوري لك يعني معلومات معينه، بصح لازم تحل التمارين. علاش تحل التمارين؟ باش تعرف كيفاش وين تستعمل هذوك القوانين وكيفاش تستعملهم. فهذه هي النقطه، لازم تعرف كيفاش تستعمل القوانين وتعرف وين تستعملهم وتدي افكار جديده، لانه كل ما حليت تمارين بزاف عليه اللي يحلوا تمارين بزاف يدو دانوت مليح، باسكو كل ما حليت تمارين كل ما اكتسبت افكار يعني جديده، وكل ما تكتسب افكار جديده كل ما لا نوت تاعك في المات تطلع. فهذه هي اهم حاجه، المات مجرد تمارين.
كل ما حليت تمارين بزاف كل ما لا نوت تاعك طلعت. فالنقطه الاولى هي انه كنت نحل تمارين تاع الكتاب تاع كل درس. صح، كملنا مع هذه النقطه. النقطه الثانيه واش كنت ندير؟ كيما قلت لكم في الفيديو تاع الكهرباء السابق، واللي يتفرج لا فيديو تاعي راه عارف. كنت كي نحل يعني سوجي تاع الاختبار ونديروا اختبار تاع مات. فكي ندير الاختبار تاع المات باغ اكزومبل تاع الفصل الاول، صحاباتي يقولوا لي باغ اكزومبل شنو درتو في ذاك الاختبار، نعطي لهم انا سوجي تاعنا ويعطوني هما سوجي تاعهم، نديروا تبادل ونحل حتى لي سوجيات تاعهم ويمدوا لي الحل شداروا كيما هكا، يعني باه نكتسب ثاني فكره جديده ونشوف ثاني في الثانويات الاخرين اش كانوا يديروا. فهذه النقطه 2. النقطه الثالثه، انا كنت ندير دروس خصوصيه عند البروف تاعنا تاع المات. كنا نقراو عنده دروس خصوصيه، فهو في هذوك ليكو كان يمدلنا دي زيكزارسيس، كان يمدلنا دي سوجي، كل ما نديرو درس يمدلنا بزاف لي سوجي وبزاف لي زيكزارسيس، فكنت كامل نحلهم، ما كنت نخليه حتى تمرين. وثاني كما قلت لكم اي حاجه تلاقوها صعيبه ولا ما تعرفش كيفاش تحل تمرين، اول شخص لازم ترجع ليه هو الاستاذ تاعك، باسكو هو المرجع تاعك في هذاك في هذيك الماده، هو المرجع تاعك في هذيك الماده. هذه الحاجه الثالثه اللي كنت نديرها. الحاجه الرابعه، كي قرب الباك كنت يعني نحل لي سوجي تاع الباك، كيبقى لي واحد نورمالمون واحد الشهر وقيله نورمالمون. ليسونسيال كي تكملوا البروغرام كامل بداو تحلوا التمارين تاع الباك او لي سوجي تاع الباك. بالنسبه لي سوجي تاع الباك كنت حليت لي سوجي من 2018 حتى الباك تاعي، والباك تاعي كان 2015 من 2018 من 2008 يا ربي من 2008 حتى ل 2015 حليت كامل لي سوجي تاع السيونس تاع المات تكنيك تاع الماتيلم، كامل لي سوجي الموضوع الاول والثاني كامل حليتهم. فحليت كامل لي سوجي تاع الباك وديت بزاف افكار، وكي حليت لي سوجي تاع الباك شغل خلاني هذا الشيء نعرف يعني الباك كيفاش يعني الطريقه تاع طرح الاسئله كيفاش تكون. على بها قلت لكم حلوا بزاف تمارين وحلوا بزاف لي سوجي، لانه كل ما تحلوا تمارين بزاف وتحلوا دي سوجي بزاف تعرفوا لي بروف كيفاش شغل كيفاه يخموا، كيفاه يدير سوجي، كيفاه يطرح الفكره، شراه يحوس، يعني كيمد التمارين تاعو ولا سوجي، يعني الشيء الحاجه اللي ركز عليها بزاف في القوانين، تعرف كلش. فهذه هي النقطه ثاني الرابعه اللي كنت نديرها، واللي هي قلت لكم نحل سوجي كامل تاع الباك. صح، كاين بعض الامور اللي حبيت في هذا الفيديو ننصحكم بهم، ويعني انا شخصيا ممكن درتهم بصح ما فادونيش يعني. فهذه النقطه اللي هي انه كنت شريت 2 ليفر كبار بزاف تاع مات من عقل الشاء اسمهم، مي ما ننصحكمش انكم تكثروا على رواحكم الكتب. يعني ماشي تروح تشري 7 كتب تاع مات ولا 8 تاع مات وتروح وتقول نحل كامل التمارين تاع هذوك الكتب. اول حاجه مش راح يقدك الوقت، يعني غير لا قدك الوقت تكمل التمارين تاع الكتاب تاع الوزاره والتمارين ولي سوجي تاع الباك، يعني راك تشعل ما يقدكش الوقت انه دير هذا الصوالح، باسكو انت في الباك ما عندكش غير المات ولا الفيزيك ولا. وثاني ما ننصحكمش تركزوا على المات، لازم تركزوا على المواد الاخرين، لازم تقراو كلش، لانه قادر بكل بساطه باغ اكزومبل في النهار تاع المات انت راك قاري كامل البروغرام في الليل ولا غدا من ذاك الصباح كي جا تفوت يضرك راسك باغ اكزومبل، يضرك راسك ما تقدرش تركز في السوجي، وبالتالي راحت عليك المات، فتصيب روحك مثلا المواد الاخرين الاجتماعيات والاسلاميه وماكش حافظ. فلا، لازم تركز على كامل المواد ما تهمل حتى ماده. فقلت لكم ما تكثروش الكتب على رواحكم بزاف في المات ولا في حتى اي ماده واحده اخرى، ما تكثروش الكتب على رواحكم. لا بغيت يعني تحل تمارين بزاف اشري كتاب واحد برك تاع تمارين يكون مشهور ويكون يعني متعارف عليه انه هذاك الكتاب تمارينه ملاح وتمارينه صادقين وكل شيء. شري كتاب واحد ما تزيدش فوق امور كتاب. انا شريت 2 كتب والله العظيم ما حليت منهم، كيما شريتهم بقاو جدد عطيتهم ديريكت لولد خالتي لانه ما استعملتهمش كاع، لانه الوقت ما يقدكش انه تحل كامل هذوك الكتب وكون تكثر على روحك الكتب. فمثلا تسمع واحد يقول لك لازم تكثر بزاف الكتب وتحل كامل 80 تاع الكتب، ايا كي تكمل باغ اكزومبل يقرب الباك وتكون مازالوا لك 2 كتب ما حليتش التمارين تاعهم، فاول حاجه راح تحكمك اون غروند ديبريسيون وتقول كيفاه مازال لي 2 كتب ما حليتش تمارينهم ودوك ما نديش اون نوت مليحه، وقادر انت راك طوب يعني راك تشعل وفاهم كلش وعارف ولبست عليك برك باسكو كثرت على روحك لي ليفر، حسيت روحك انه مازال ماكش قادر او مازال ماكش واجد انك تحل السوجي تاع باك ومازال ماكش واجد انك تفوت الباك. فلا، الكتب عمرهم ما يدلوا، عدد الكتب عمرهم ما يدلوا على انك تدي نقطه عاليه بزاف في الباك. لازم كي تقرا لازم تقرا بذكاء بكاليتي ماشي بكونتيتي، ماشي الكونتيتي تاع التمارين انك تشري 7 كتب هي اللي راح تخليك تدي 17 ولا 18، لا، كي تحل شويه تمارين بصح تحل بذكاء، والتمرين اللي تحلو تركز معاه، والغلطه اللي تغلطها تحط معاها وتعقل هذيك الغلطه اللي درتها، وكل تمرين تغلط فيه
يعني خليه يكون عباره عن فكره استفدت منها، يعني حتى لو غلطت فيه عادي، هو مجرد فكره يعني اكتسبتها، وما نعاودش نغلط هذيك الغلطه مره واحده اخرى. فاذا قعدت تعاود في نفس الاخطاء حتى لو حليت 80 كتاب يعني ماكش راح تدي نقطه مليحه، لازم ما تعاودش نفس الاخطاء. فهذه هي النصيحه اللي كنت حابه نقدمها لكم. ما تكثروش تكتبوا على رواحكم، اذا كامل حبيتوا ولا يعني شري كتاب واحد، كتاب واحد بزاف عليك، ما تزيدش فوقه. فهذه هي، هذا واش كاين بور لا فيديو دوجوردي. والمات ماهيش حاجه صعيبه ابدا، ومش معناها انه يعني ما هي هكا رياضيات وتبان لكم ماده صعيبه، مش ابدا ماده صعيبه، بالعكس اسهل حاجه هي المات، واحلى ماده في الباك كامل هي المات، بزاف شابه. برك كون تعرفوا كيفاش تقراو وتحلوا تمارين وتركزوا وتغتنموا هذه الفتره اللي راكم فيها تاع الحجر الصحي، لانه تاع الصح هذه الفتره ربي راه بعثها لكم نعمه من عنده اللي راه روطار. يعني هذه اكبر نعمه تقدر، اكبر نعمه يعني واكبر فرصه انك تقدر تافونسي في ليكو وتقدر توصل تلحق البروغرام تاعكم. فما تضيعش هذه الفرصه، وما تقعدش تلعب وتتمسخر وتقول باللي لا مازال لحاله خليه حتى من بعده، لانه الباك ماهوش مجرد امتحان راح تفوتوا. الباك هو الفاصل ما بينك وما بين مستقبلك، يا تكون طوب يا ما تكونش كاع. فالباك هو حاجه اللي راح تفصلك بينك وبين حياتك المستقبليه، وبين انت واش راح تكون في المستقبل. فركزوا مليح مليح في قرايتكم، واستغتنموا هذه الفرصه، وتبعوا الخطوات اللي درتهم كامل واش قلت لكم. والله العظيم هذا واش درت انا في الباك في المات، بهديت هذه النقطه، وكنت رايحه ندي 19 في المات، كون ما غلطتش واحد الخطا تافه. قلبت ما بين واحد السؤال تاع الدائره والمستقيم، فهذا هو السبب اللي خلاني ندي 17، نورمالمون ندي 19 في المات. فهمت يعني حاولوا تركزوا في السوجي تاع المات ثاني. فهذا هما كامل الخطوات اللي درتهم في العام تاع الباك باش تحصلت على هذيك النقطه. وان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي كامل يعني المقبلين على البكالوريا كامل ان شاء الله ربي يوفقكم، وان شاء الله كامل يا ربي ديروا التخصصات اللي راكم باغيينهم وتدوا لها موين اللي راكم باغيينها، وان شاء الله ربي يوفقكم. وهذا واش كاين بور لا فيديو دوجوردي. واللي مش مشترك على القناه تاعي يشترك ويفعل زر الجرس باش هكا يوصلكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.